بسم الله. السلام عليكم، مرحبا بكم. محلات نجم البيضاء. دقيقة يطلعوا شوية برك نبدا نعطيكم الموديل اللي دخلوا اليوم. السلام عليكم، السلام ورحمة الله. طلعوا شوية برك ونبداو إن شاء الله. هيا بسم الله نبداو. نبداو منها بالبالغينه ونمشيو. نبداو بالبالغينه هذه من 37 ل 40، دير 120,000. فيها هكذا ال rose، فيها ال noir هكذا، فيها هكذا ال rose maquillage، فيها ال miel وال beige. هذه من 37 ل 40، 120,000. هذا الموديل ثاني تاع 140 اللي جاو ملقاوش les pointures وزاد دخل فيه من 37 ل 40، فيه noir وفيه هكذا ال rose، فيه هكذا وال orange وال vert، normalement فيه ثاني البيج نشوف خرج. كاينه هذه هكذا، هذه من 36 ل 39، دير 175. فيها ال rose هذه، فيها ال blanc genre mocassin هذه، فيها هكذا rose Barbie وال noir. هذه من 36 ل 39، 175. وفيها البيج هكذا. هذا الاش 80,000، فيه ال beige وال noir. ربي يحفظك اختي، بارك الله فيك. فيه هكذا، فيه l'orange. روحوا الباربي هذه من 30 ل 35، دير 160,000. فيها من 30 ل 35، فيها هكذا بال rose وكاينه بال blanc، وكاينه ثاني هذه ثاني 160,000، فيها غير زايد لها من فوق هذا scratch. شي هذه مخيطه وهذه مش مخيطه. هذه 160,000 ثاني من 30 ل 35، فيها هكذا، فيها هكذا بال noir، فيها باربي بال doré هاي جاية، وباربي بال argent هكذا. كاين هذا deuxième modèle في la semelle طالع هاك جاي، هذا يدير 190,000. استغفر الله يا ربي، 180. هذا 180,000، فيه هكذا، فيها ال noir بال rose و blanc بال rose هكذا. كاين هذا ثاني يدير 180، في la semelle طالع ثاني هكذا، هاك جاي، فيها هكذا noir، blanc بال noir، blanc بال beige، blanc بال maquillage، blanc بال blanc، و blanc بال noir، و blanc بال rose. هذا قلنا 180 ثاني. كاين هذا تاع la fermeture 160,000 من 30 ل 35، فيها هكذا في البيج. وكاين blanc بال noir و blanc بال rose و noir طول و blanc طول. هذا 160. كاين هذا ال Air Force la semelle طالعه ثاني من 30 ل 35، يدير 150 الف. فيه هكذا بالبرونز وفيه بال doré هكذا. وكاين هذا deux tons تاعو ثاني 150 من 30 ل 35. فيه هكذا blanc بال beige، blanc بال gris، blanc بال noir و blanc بال rose. هذا 150. كاين هذا يدير 160 الف من 30 ل 35. فيه هكذا rose ال pince هذا، وفيها بال noir و blanc بال blanc و blanc بال beige. هذا ثاني فيه الكبير تاعو. نروحو للديور. هذا من 30 ل 35 يدير 160 الف. فيه هكذا، المهم هذا يتبدلوا les couleurs في ال noir، وفيه blanc بال noir. هذا من 30 ل 35. وكاين هكذا، وكاين بال argent، وكاين بال doré. هذا 160. روحوا لهذا تيان، هذا تاع 150. فيه هكذا blanc بال rouge و blanc بال doré و blanc بال bleu و blanc بال vert. وكاين هذا deuxième modèle، هذا احنا نعطيو في ال qualité المليحه. هذا يدير 195. فيه هكذا نايك vert، كاين هكذا بالروج، وكاينه بال rose هذه. كاين هكذا ثاني double نايك 195 ثاني toujours من 30 ل 35. هذا فيه هكذا بال gris، في ال bleu ciel. ما كانش توصيل، التوصيل ما كانش اختي، لا. هكذا في ال bleu وكاين بال doré. وين المكان؟ المكان طنجة route سيلاك سطيف. كاين هذا من 37 ل 40 يدير 170 الف. فيه هكذا بال noir، وكاين بال argent، وكاين بال doré هكذا. كاين نيو بالونس هذا من 36 ل 39، وهذا ثاني وكاين من 30 ل 35 تاعو ثاني. هذا من 30 ل 35 170، والكبير 180. في هكذا blanc بال noir، blanc بال bleu، و blanc بال gris. تروحوا الباربي هذه من 36 ل 39 170 الف. فيها هكذا وفيها هكذا، فيها blanc طول، وكاينه تاع scratch ثاني 170 الف. كاينه هذه باربي ثاني، هذه دير 190. فيها هكذا في ال blanc وكاينه في ال rose من 37 ل 40 هذه. وكاين هذه من 36 ل 39 190 ثاني، فيها هكذا وفيها هكذا. كاين هذا فيرساس 195 الف. فيها هكذا، فيها هكذا، وفيها هكذا، وهكذا. كاين هذا ثاني يدير 170 الف كما عندنا. شنو هذا الكبير؟ فيه غادو couleurs blanc بال noir و blanc بال blanc هكذا. كاين هذا 170 ثاني، فيه هكذا، فيه هكذا من 36 39 والله من 37 ل 40، ماشي مأكد منه مليح. من 37 40 فيه هكذا وفيه هكذا. كاين ثاني هذا 170 الف من 37 ل 40، هذا لباس الموديل هذا. فيه هكذا وفيه blanc بال gris. روحوا لهذا، هذا يدير 150 الف من 36 ل 39. هاك فيه هكذا blanc بال vert و blanc بال blanc و blanc بال noir هكذا. كاينه هذه simple دير 150 الف. فيها هكذا، فيها هكذا، وهكذا. كاين ثاني هذا 150. فيه هكذا blanc بال gris، blanc بال blanc، blanc بال beige، و blanc بال rose، و blanc بال noir. الديور هذا ثاني كاين من 30 ل 35 يدير 160، ومن 36 ل 39 170. فيها هكذا، فيها هكذا، هكذا. Argent وبال rose وبال noir هكذا. السلام عليكم، تصبحوا على خير.